مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج السؤال الرياضي الذي سنخصص هذه المرة لتقييم جزئي مرحلي لمرحلة الذهاب التي قطعها أو التي بصم عليها فريق المغرب التطواني. طبعا ما هي أهم الأسس للبناء التقني الذي اعتمده فريق المغرب التطواني؟ أي تقييم بخصوص المرتبة التي يحتلها والنتائج التي وقعها وطريقة لعبه، ثم بالتالي أي أفق يمكن أن يرسمه فريق المغرب التطواني في مرحلة الإياب. إذن منذ البداية يمكن أن نقول أن أسس البناء التقني لفريق المغرب التطواني اتسمت بأفكار ذهبت به إلى العشوائية. هذا البناء العشوائي في الاختيارات التقنية أدى في نهايته إلى الانفصال عن مصمم هذا البناء الاستراتيجي التقني المدير الرياضي بيدرو بن علي ومكتب المسير لفريق المغرب التطواني راهن معا على اختيارات تقنية تعتمد على الانتداب، بمعنى تحويل فريق المغرب التطواني إلى فريق على شبيهة فريق كوسموس التجاري، بمعنى انتداب تقريبا 14 لاعبا بكلفة تفوق تقريبا ثلث ميزانية الفريق المخصصة لهذا الموسم، حيث ظهر فريق المغرب التطواني في آخر مقابلة ب11 لاعبا لا علاقة له بالمدينة ولا بهوية الفريق التي كانت تعتمد على مركز تكوينه وعلى نواة أساسية من أبناء المدينة. أقصت الاختيارات التقنية سفيان أزنابط، همشت نفس الرؤية المحدودة والضيقة كل من حذيفة المحساني وهلال الفردوسي. استغنى الفريق عن خدمات أيوب المدن الذي انتقل في نهاية المطاف بمبلغ محترم إلى الوداد البيضاوي. أقحمت هذه الرؤية التقنية أحيانا أيوب الورديغي، ولم يستمر ضمن النواة الأساسية للفريق إلا لاعب واحد هو أيوب الكحل. هذه الاختيارات طبعا أدت في نهاية المطاف إلى تواضع هذه النتائج وسقوط الرهانات التي راهن عليها فريق المغرب التطواني، سواء عندما راهن على فوزه بالكأس الفضية كأس العرش التي خرج منها من نصف النهاية، وعندما راهن على أن يحتل مراتب متقدمة في البطولة رغم أن البطولة لم تكتمل. وحسب أيضا المدرب أنخيل بياديرو لا يمكن أن نتحدث عن تقييم المرتبة في الدورة 15، ولكن يمكن أن نتحدث عنها في نهاية الموسم. ولكن هل ستنتظر الجماهير التطوانية نهاية الموسم للحديث على المراتب المتقدمة؟ طبعا كل التوقعات تشير أن فريق المغرب التطواني فريق عادي في هذه البطولة، بالعكس قد يسارع في دورة الإياب التي ستكون أكثر تعقيدا وصعوبة وتنافسية، وسيعاني من أجل الحفاظ على نفسه ضمن أندية الصفوة ضمن أندية الدرجة الأولى قبل نهاية الموسم بدورات على الأقل. إذن الآن المرتبة التي يحتلها الفريق هي المرتبة الثامنة، بمعنى أن هي نفس المرتبة التي احتلها الفريق في الموسم الماضي، المرتبة الثامنة ولكن ب18 نقطة. هذا الموسم الفرق هو 21 نقطة، ولكن حجم الانتدابات، اعتماد الطاقم التقني الإسباني، الإدارة التقنية، المدير الرياضي الإسباني، الاعتماد على 14 لاعبا جديدا على انتدابات بكلفة عالية، لم يعطي للفريق تلك الدفعة المتوقعة رغم التحام كل مكونات المدينة على الفريق، جمهورا ومكونات أخرى والمكتب المسير، إضافة إلى وحدة اللاعبين والطاقم التقني كما يتم الحديث عن ذلك. أفق هذا الفريق بناء على تشخيص لن يكون سهلا في دورة الإياب رغم أنه راك 21 نقطة، وهو تراكم ليس بالمطمئن، خاصة أن الفريق لم ينتصر إلا في 3 لقاءات متتابعة في بداية الموسم، وبعدها خلال 12 مقابلة لم ينتصر سوى في 2، وتعادل في 6 لقاءات
وانهزم في 40 أخرى. إذن هذا يعني أنه مع تصاعد وتيرة التنافس ومع دخوله غمار مواجهة كبار البطولة بدأ هذا الفريق يفقد بريقه وتألقه ويتواضع أمام الكبار. إذن هذا يعني أن هذا الفريق سيجد صعوبة في احتلال المراتب الخمس الأولى المعلنة في أهداف الفريق. طبعا فريق المغرب التطواني ضيع 24 نقطة من مجموع 45 نقطة الملعوبة على امتداد 15 لقاء، وبالتالي لم يراكم سوى 21 نقطة في مرحلة الذهاب، علما بأن البرنامج العام للبطولة في دورة الإياب لا يخدم مصالح فريق المغرب التطواني، حيث اللقاءات السهلة توجد ضمن المباريات الأولى، فيما المباريات الأكثر تعقيدا وأكثر قوة وحدة توجد في 8 مباريات الأخيرة من مرحلة الإياب، وهو ما يجعل فريق المغرب التطواني أيضا يعاني من أجل مراكمة النقاط وانتزاعها سواء داخل ميدانه أو خارجه، علما أن طريقة أيضا المدرب أنخيل بياديرو الإسباني لا تؤسس للارتياح لدى الجمهور، فهو يتخبط ما بين الفريق الذي يحاول أن يهاجم يلعب بنزعة هجومية، وهذا ظهر في المباريات الأولى، استطاع أن يتفوق فيها في الثلاث مباريات الأولى وفي مباريات الكأس، ولكن بعدها عاد الفريق إلى النهج الدفاعي، حيث يعتبر فريق المغرب التطواني من أقوى دفاعات البطولة إلى جانب فريق الوداد، لم تسجل عليه أهداف كثيرة، وبالمقابل فخط هجومه الذي كان يراهن على أنه سيسجل الأهداف ويخلق المتعة ابتداء من مارتين وسيسوكو وطوني والوردي، لم يستطع هؤلاء اللاعبون من تسجيل الأهداف، بل كل الأهداف كانت تأتي من كرات ثانية عبر المتألق أيوب الكحل الذي استطاع أن يسجل 6 أهداف في لقاءات متفرقة. إذن فريق المغرب التطواني من المظاهر التي ستعمق أزمته كثيرا، كون ميزانيته قفزت أكثر من الضعف مقارنة مع الموسم الماضي، كلفة انتداباته أيضا علت وارتفعت، سقف نتائجه انهار، بناؤه العشوائي التقني انكشف وانفضح، ثم الرهانات ما زالت مستمرة، خاصة رهانة الجمهور وتطلعاته التي قد تثير موجة من الاستياء والغضب في حالة لم تتحقق هذه الأهداف. إذن موسم ينضاف إلى المواسم الأخرى يثير كثيرا من علامات الاستفهام والتساؤلات عن أفق الفريق ومصيره، وعن مدى تفوق هذا المدرب في الاستمرار ضمن الطاقم التقني الذي سيشرف على الفريق إلى نهاية الموسم، وفي نفس الوقت يضع السؤال مسألة تدبير الفريق، تسييره ضمن الأسئلة الكبرى والعميقة لدى الرأي العام الرياضي. شكرا على تتبع الجمهور الكريم لهذه الحلقة، ونضرب لكم موعدا في سؤال جديد مع برنامجنا السؤال الرياضي الذي تقدمه لكم شمال بوست.